قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وتشتركوا في القناة ديال متمدرس باش ديما يوصلكم جديد اخبار التعليم. الشباب، تنتمنى يا ربي تكونوا بخير. في هذا الفيديو العاجل بغيت نخبركم بانه النتائج ديال البكالوريا، فوزاره التربية الوطنية بدات كترسل النتائج، وكيف ما كتشوفوا معايا هذا التلميذ هذا اللي توصل بالنتيجة ديالو مع 12 و10 ديال الدقائق، يعني التلميذ اللي الحمد لله نجح بالمعدل ديال 11.70. فكما كتشوفوا معايا جيت نخبركم بان النتائج بداو كيترسلوا يعني في الرسائل ديال les messages. اما بالنسبة للمواقع فراه كاين ضغط عليهم، سواء بالنسبة لل bac libre او لا المتمدرسين، يعني كاين ضغط على المواقع. لذلك قلت لكم البارح انكم ضروري تدخلوا النمرة ديالكم في مسار باش توصلوا ب message، يعني هذه احسن طريقه، يعني غير كيبانوا النتائج كيوصلكم message في التليفون ديالكم. فهادشي اللي كاين اصدقائي التلاميذ، ان شاء الله كلشي غادي يفرح ان شاء الله، وكلشي غادي ينجح، وكلشي غادي يجيب مزيان. فاللي عليكم غير تصبروا شي شويه، الا درتوا النمرة فراه تسناو ال message يوصلكم، راه الرسائل بداو كيترسلوا. وزارة التربية الوطنية بدات كترسل يعني الميساجات للتلاميذ والتلميذات. وهذا نموذج ديال واحد التلميذ اللي الحمد لله نجح بالمعدل ديال 11.70، والعقبال لكم نتوما كاملين، راه كلشي كيتسنى بفارغ الصبر، وان شاء الله كلشي يفرح والديكم.